السلام عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين وليداتكم؟ ازواجكم؟ كلشي هاني؟ اليوم البنات vlog جديد ونهار جديد. اليوم جيت نشارك معكم المشتريات ديالي اللي جاوني من المغرب، وقلت علاش ما نشاركش حبيباتي معايا في هذا الشيء هذا. سمحوا لي، هذه شحال ما حطيت لكم حتى شي حاجه، ولكن دابا جا النهار اللي غادي نشارك معكم هاد المعلومات. باش غنبدا معاكم، نبدا معاكم بالقصعه الكبيره. غنبدا معاكم بهاد القصعه يا الحبيبه. ها نتوما هاد القصعه هادي شحال وانا كان بغيت نجيبها، بغيت نجيبها معايا من المغرب، ولكن ما ساعدنيش الوقت وخليتهم تما في المغرب في الدار ديالي. تا مشات اختي وصيفطاتهم لي مع مول الكعب. هانتوما غزالين. هادي غنقدم لكم فيها كسيكسو يا البنات، واحد كسيكسو بالدفايه ان شاء الله يا ربي. انتظروني. وجاتني هاد المخفيه. شكون البنات اللي ما كيعرفش هاد المخفيه؟ ما كاينش الدار المغربية في المغرب اللي ما عندهاش هاد المخفيه معلقه في الحيط. هادو انا وعيت في راسي ملي كنت صغيرة كان كيعلقوهم في الحيط. ها هي عندها تقبه هنا وتقبه هنا، جوج تقبات كانوا كيعملوا la fouille كيعلقوها في الوسط ديال الدار. يلا كتبوها لي في التعاليق اللي كيعرفوا هاد المخفيه شنو هي، اللي عنده ال souvenir مع هاد المخفيه. هادي انا جلسه باش نقدم فيها كسيكسو، نقدم فيها اي حاجة. جبت هادو ديالها، هانتوما جويجات حتى هما تيتقدمي فيهم شي حاجة هكا. جبت ال service complet وجبت هادو جوج عاوتاني نفس الزواقه. هانتوما وجبت هادو ستة ديال الطبيصلات. هانتوما 6 هادو جويجات. وهنا جبت 6، جبت هاد الطويجين تا هو نعمل فيه كفيته ولا نعمل فيه شي حاجة هكا صغيور ديال واحد ولا ديال جوج. وجبت هادو الصغيورين تعملي فيهم البوتنجان مخلل، ولا تعملي فيهم شلاضه، ولا تعملي فيهم زويتنات، ولا صالحين لكلشي. جبت 3 صغيورين وواحد كبير. والطويز ديال الماء هذا كنت باغية نجيب 6 باش كيشربوا فيهم اللبن ملي كتكوني عامله كسكسو، ولكن جبت انا واحد. وجبت هاد القليلة، كنت غنعمل لكم معاها واحد التصويره، واحد الفيديو غزال غزال، ولكن المشكلة تعصبت، تهرس لي الطويز ديالها. شوفوا عامين هما مشريين كانوا عندي في الدار وعاد صيفطاتهم لي اختي مع مول الكار وجاو ما تهرسوشي، وحتى لدابا ملي جيت باش نحطو باش نقدمو طاح لي تهرس مع الطابله عندي ديال الرخام، mais طاح عليا تهرس. هانتوما ماشي مشكل، كنت غنعمل لكم فيديو مع القليلة، ولكن كنت مقدمه لكم واحد المفاجاة زوينة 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 زوينة، ولكن واخا هكاك غادي نوصيو عليه يجيبهم لي من عرباوه. عرباوه قريبه للقصر الكبير، حنا معروفين عرباوه كتبيع هادشي ديال الفخار، 2 دقائق انت في عرباوه، ونقول لهم يجيبوا لي واحد بحالهم ماشي مشكل. الوالدة ديالي جابت التعافات. عاشوراء. كنعرف نطقطق ولا لا؟ جابت لي جويجات، وحده في ال rose وحده في الخضيضه. هانتم جابت لي هادو الصغيورين عاوتاني، حيت انا كنقدم الطابله ديال عاشوراء دائما كنقلب على هاد الصغيورين، ما عنديش، كانوا عندي ولكن تهرسوا. دابا جبت لي اربعة باش هكا من نكون حاطاها من نقدم الطابله ديال عاشوراء يكونوا عندي. صافي، هادو هما المشتريات ديالي حبيباتي، وقلت علاش ما نشاركش حبيباتي في هاد المشتريات. ومن هنا توحشتكم باش نسمع هذيك التعاليق ديالكم زوينين البنات، كيحمقوني ديري فيكم. توحشتكم البنات وولاد وميمات. كنصيفط لكم التحية منين ما كنتو، داخلين المغرب وخارجين المغرب، خوتي خواتاتي كاملين. كنشكركم على التعاليق، على الناس ديال تيك توك اللي كيكتبوا لي التعاليق وكيصيفطوا لي القليبات. شكرا، انا كنموت عليكم ورا نتوما دائما في القلب، واللي يخطيكم عليا وتا انا اللي خطيني عليكم. وكنتمنى دائما نبقى نجيب لكم الجديد. نتوما عزاز وغاليين عليا، وانا دائما كنبغي نقدم لكم شي حاجة اللي تكون في المستوى، اللي تكون في المستوى ديالكم. وان شاء الله يا ربي انا كملت les travaux، كملت ديك الصبايح وديك الروينه، ودابا ان شاء الله يا ربي غادي نقدم لكم الدار ديالي الجديده. بدلت كلشي بيني وبينكم، اي حاجة عندي فيها ال souvenir ديال قبل كلشي سيبته. دابا بديت عملت كلشي وعاد نبدا حياتي جديدة اخرى ان شاء الله. من هنا الفوق غتكون حياة جديدة، غيكونوا فيديوهات زوينين، وغيكونوا كلشي غادي نقدم لكم، غيكون زوين. غادي نرجع الحبيبات ديالي مع الكوزينه، الشهيوات ارا برا. اللي بغى شي حاجة كتبوها لي في التعاليق البنات، يا ولاد يا ميمات، كتبوا لي في التعاليق شنو بغيتو وانا ما عليا ننفذ. اي حاجة بغيتوها كتبوها لي في التعاليق وانا نعمل لكم اي حاجة بغيتو. شكرا للحبيبات ديالي، واللي يخطيكم عليا والله يخليكم دائما فوق راسي، وانا بكم، انا ربي كيعطيني القوة بهذيك الشجاعة اللي كتشجعوني، كتعطيني قوة على قوة. واللي يخطيكم عليا يا احسن متتبعين عندي، يا اللي في التيك توك، يا اللي في انستغرام، يا اللي في اليوتيوب، يا اللي في الفيسبوك، شابو لكم والتحيه لكم يا احسن متتبعين. كنشكركم، كنقول لكم يا البنات يا ولاد داخل المغرب وخارج المغرب، فيها الجزائريين، فيها المغاربة، فيها وجاده، فيها البراكنه، فيها كل شيء. باش ما يتقلق عليا حتى شي واحد. الناس من كل دولة، من داخل المغرب، ملي كنقول داخل المغرب الامارات، من كل بلاصة، الناس ديال الطاليان، ديال المانيا، ديال اسبانيا، ديال هولندا، ديال فرنسا، بلجيكا، المهم كلشي اللي كيتبعني. اللي يخطيكم عليا والله يخليكم دائما فوق راسي، وانا دائما ما عمري غادي نخسر ظني منكم، دائما انا دائما معكم بالجديد. غير سمحوا لي رانا كنت باش تعطلت عليكم، كنت نتوما كتعرفوا الحالة ديال ملي كتكوني تعملي شي حاجة في الدار، ما تقدريش تعملي يدك هنا وهنا. ايوا شكرا لكم، وتسناوني الفيديو جديد ان شاء الله اللي غادي نحط لكم. يلا bye bye عليكم، وشكرا يا احسن متتبعين عندي.